بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا الذي سمي بالسماء أحمد وبالأرض أبي الزهراء محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. أخوة الأماجد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بدوري أهني وأبارك لكم ذكرى ولادة الإمام صاحب العصر والزمان، سائلا من المولى لكم الخير والبركة. الله يثبتكم على هذا الطريق والمنهج، طريق المولى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. عطاهم ما يقل لا نقص منهم، هل الما تشتكي من ضيم؟ أنا أهل البيت مني وصرت منهم، جسوني هواي ما منوا علي. معتني البابك يا ابو الشيمة الغيور، ساعدونا بس بالسكوت رحم الله والديكم. معتني البابك يا ابو الشيمة الغيور، ودمع العيون اللي يسولف حالتي، دمعي يحكي لك على جروح الزمان شلون مرتاحة وتعيش بجثتي. معتني البابك يا ابو الشيمة الغيور، ودمع العيون اللي يسولف حالتي، دمعي يحكي لك على جروح الزمان شلون مرتاحة وتعيش بجثتي. بالملح دهر يداوي للجروح، او عنده احسن لحن يسمع ونتي. عمري خلص ضيم ومعاشر دموع، والصبح صاير قريب بنظرتي. عمري خلص ضيم ومعاشر دموع، والصبح صاير غريب بنظرتي. امشي بدروب الامل آه على آه، وبوحل مجنون بركة ناقتي. امشي بدروب الامل آه على آه، وبوحل مجنون بركة ناقتي. والطريق بعيد وبظهر ازدحام من خناجر ضيم دهر وغربتي. دهر تعبني وبعد ما بي حيل، وحسرة مضيع وطن كان حسرتي. والصبر شي يفيد للما عنده نوم مثلي انا ولي الخلصة دنيتي. ضيع بغربة وترى الغربة عذاب، ناسي درب شلون ارد ديرتي. قمت ادور عن شخص غايب زمان، جده مذبوح بعطش لولايتي. قمت ادور عن شخص غايب زمان، جده مذبوح بعطش لولايتي. والدمع دلاني بيك وهسه جيت، تعلم بسري وتعارف غايتي. وانا مسكين على بابك يا امير، بالزكية محلفك اسمع شكوتي. وغير بابك ما يحن قلبي على باب، وبس لك يا المهدي سولف غصتي، وبس لك يا المهدي سولف غصتي. سمعونا صلاة على محمد وآل محمد. الانتباه جزاكم الله خير الجزاء، ولو طال عليكم المقام، ما محسوبة من العمر هاي الليلة. اللي يريدك أو بحسب كلامه ويطلب منك أن تعوف الحسين أو شعائر الحسينية، قل له سد باب الحكي ما عوف أبو السجاد، سد باب الحكي ما عوف أبو السجاد، امنعوه. اشوف حسين يعني كافر بديني، احس كل شي بوجودي ملك ابو الاحرار، وجبت من قاع طينه وكحلت عيني. سد باب الحكي ما عوف ابو السجاد، من عوف حسين يعني كافر بديني، احس كل شي بوجودي ملك ابو الاحرار، جبت من قاع طينه وكحلت عيني. شلت اسمه ضوى وحارب الجيش الليل، من اجيزا مجلس مصابه يسليني. شلت اسمه ضوى وحارب الجيش الليل، من ضيجا مجلس مصابه يسليني. انا بعهد الطفولة الطم على المظلوم، بطينه كربلاء البارع جنطيني، بطينه كربلاء البارع جنطيني. سلطان بمحبته وراسي فوق القيمة، طم عين الشمس لو شلت شفيني. تطالع براسي مني شنو تريد؟ تريد ادخل جهنم واترك حسيني؟ روح لمبدأك حاكم ضميرك زين، دليلك بيدغش ولمن تحاكيني. بسوق الذل إلك بس ينوجد شراي، وانا بسوق الكرامة حسين شاريني. بسوق الذل إلك بس ينوجد شراي، وانا بسوق الكرامة حسين شاريني. بصياري اذان بذاني ما سمعت، على حب حسين امي بدمع توصيني. انا بدون الصبط قابت عساها الروح، وخسارة بلا حسين تخلص سنيني. ايد الله على ايد حسين وادرب هاي، باكر عالجسر ايده تعديني. قطعني وصل ذريني صم رماد، جمعني تشاهد دمعتي بعيني. عرفت حسين حسرة وخيمة تلهب نار، فقد لوعة قمر ويصيح شفيني. عرفت حسين رايع للشريعة تطيح، او طفلة تصيح انهض عمي رويني. عرفت حسين طبرة بقصة العباس، وكلمة يا ابو فاضل عيني حاكيني. هذا انا الحسين الما يهمني الريح، ولا منك حكي يغير عناويني. ظل انت على دينك تابع ابن زياد، وانا حسين ديني وهذا يكفيني، وانا حسين ديني وهذا يكفيني. سمعونا صلاة على محمد وآل محمد. والديكم. انت خلي اصابعك بذاناتك وايد متلوع الظاهر. الله يوفقك ان شاء الله. يصير منا عن الصوت يا ولد. الله يوفقك. هذا أكبر شرف، هذا أكبر شرف. الانتباه اللي يعرفني خلي ينتبه لي. هذا أكبر شرف، خدام نتسمى نعمة ونحمد الباري على النعمة. عمي الخادم ينترك، بس انت ابو اليمه خدامك ما تقطع بيه. ولك الربط ارفع ايدك، وخدامك ما تقطع بيها، خدامك ما تقطع بيها، خدامك ما تقطع بيها، خدامك. مثلك يا حسين، مثلك ما لقيت او ماكو مثيلك، او بس انت الحبيب الكل شي يحكي لك. يا حسين خليني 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 على بابك سيد دخيلك، يا لغيرك ذل اندق بابه. ابو علي والله ذله، يا لغيرك ذل. ارفع ايدك، ارفع ايدك، ارفع. اقا دستار بدي باله. ارفع ايدك، ايه لا تجبرونا. هو يا لغيرك ذل اندق بابه، يا لغيرك ذله. شد اندق بابه، يا لغيرك ذله. اندق بابي الغيرك ذله، اندق بابي الغيرك ذله. بعد اقول للحسين مثلك ما لقيت ولا يصح وفاي، وعرفك سيد الماي الوجه شراي. خيرك جودك زودك يا شهم حتى الغليل هواي. ابو علي خيرك يا شهم حتى الغليل هواي. وبعد ابو حيدر يا لازمني وتارس عيني. ابو علي يا لازمني، ارفع ايدك، او تارس عيني يا لازمني وتارس عين، تارس عيني يا لازمني، تارس عيني يا لازمني، تارس عيني يا لازمني. خل تفرح ربيعه ومضر والبحرين وحشم بالسلف اهل اليمن صوبين. خل تفرح ربيعه ومضر والبحرين وحشم بالسلف اهل اليمن صوبين. اخصم غسم وحق عراقها، اخصم غسم وحق عراقها. قبة علي وحسين فرحانة فرحانة مسرورة الشيعة، شد فرحانة مسرورة الشيعة. هسه شلون؟ جدك العباس. حجي انا ضيف، ها لا تاخذ وقتي. عباس يا عجيد القوم، هلا بيك. عباس شيال العلم يجود على النخوة، جدكم شيال العلم. عباس يا عجيد القوم، عباس يا عجيد القوم، يا قايد هالسرية أعرفه شهم، أعرفه شهم. يا جدوم يا مخوار يا ذخر الزشية، ونتباهى حيدر وأولاده نتباهى. أحسن حجرة. كل شدة تمر عليك أولاد علي، كل شدة تمر عليك أبدا لا تهم بيها، لا تنتخب هذا وذاك عالكرار خليها. وبعين البصيرة تشوف شلون الحيد يقضيها، لو علة موت يداويها. أبو الحسن هذا ارفع ايدك، أو لو علة موت يداويها، لو علة موت يداويها، لو علة موت يداويها، لو علة موت. لا ابو فاضل، لا ابو فاضل، انا اليوم خام بي الصوت والله، بعد تعبان صوتي تعبان. هد على النهر ابو فاضل، هد على النهر وبشيمته تريس، وفر ذيك العساكر فرت المحبس. ظل كل من يشوفه يصفصف ويخلس، ظل كل من يشوفه يصفصف ويخلس. ومختاض الحر، ارفع ايدك، او مختاض الحر ما يتلاقى، مختاض الحر ما يتلاقى، مختاض الحر ما يتلاقى، مختاض الحر. إيه أعد لك بس جاوبني على الربط، خو ما طال عليهم المقام حجي. هد على النهر ابو فاضل وبشيمته تريس، وفر ذيك العساكر فرت المحبس. ظل كل من يشوفه يصفصف ويخلس، مختاض الحر ما يتلاقى. شو تقول له ام البنين؟ تقول له نبض قلبك يدق يا ابو الوفا باسميا، نوبه باسم زينب، نوبه باسم حسين. ابو فاضل وفي بساعة صيارك، من فتحت العين عباس انت ما ترفع ايدك، او عباس انت وراعي الغيرة عباس انت، وراعي الغيرة عباس انت. والله خلينا نشوف بالمقابل شو تقول له ام البنين؟ تقول له هذا اكبر شرف ما حد وصل حده من مثلك، وابو السجاد يهز مهده من حد الاخوة زودك تعدى وخليت الشط شاهد بيها. شو تقول له ام البنين؟ تقول له من بعيد، من بعيد سادتنا عمكم ابو فاضل، تقول له من بعيد يا ابني وعيني تشوفك، اجاك المرتضى ودنك على جفوفك، مهدك مهدك صار كعبة وحيدر يطوفك، مهدك صار كعبة وحيدر يطوفك، باسيدك وانطاك الراية. ما يستاهل ابو فاضل؟ ارفع ايدك. هلا باسيدك وانطاك الراية، باسيدك وانطاك الراية، باسيدك وانطاك الراية، باسيدك. ما لازم بالخدمة. تقول له من بعيد يا ابني وعيني تشوفك، اجاك المرتضى ودنك على جفوفك، مهدك صار كعبة وحيدر يطوفك، باسيدك وانطاك الراية. الطفل إذا عمره سنتين تقول له جيب اسم فلان ما يعرف يجيب اسم، لسانه تصير بيه كسرة. بالله خلينا نشوف ابو فاضل حاله بالخلق حاله، إذا عمر الطفل سنتين يعلمونه باسامي هواي لكن ما يعدهن زين، بس عباس بن حيدر أول اسم صاح حسين، بس عباس بن حيدر أول اسم صاح حسين، وبلسان حسين شمحلاته. هسه إذا أخته تربيه ايش راح يقول لأخته الطفل؟ أم الخدر زينب بصدرها، بصدرها كانت الحرة تشبقه بشوق وتضمه، أو قبل لا يفطم العباس قل لأم الخدر يمه، مثل ربات اخت عباس ما تنوجد كل أمه ربت عباس على الغيرة. أخير هاسة وأختم، من العطش مر بالعقيلة وهلن دموع النظر، اختاضت اليوث الهواشم شدت الظهر بظهر. لحظة والعباس نادى، ارفع ايدك. لحظة والعباس نادى، انا اروح للنهر يا زينب، شد العصابة يا زينب، شد العصابة، شد العصابة يا زينب، شد العصابة، شد العصابة يا زينب. دامت عليكم الأفراح. شكرا، هذا والسلام عليكم.